نعسات مع خوها في فراش واحد وشاركين ناموسيه وحده، وزيدها بتخرج العينين وكتقول لك بلي هادشي عادي. خويا قال لك مسكين مريض بغا يبات حدايا باش تبات حدايا. المشكلة في هادشي كامل هو بزاف ديال الناس اتفقوا معاه وقالوا حتى هما بلي هادشي عادي. ما يمكنش. خليكم مع الفيديو، غتشرح فيه هاد المخلوقه علاش نعسات مع خوها. في الاخر ديال الفيديو غادي نخلي واحد ال message واضح، خليكم مع الفيديو. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هنا بقيت عارفه ما نقول، ما يمكنش. البنات دابا اجي نعاود لكم. دابا انا خويا كيباتش حدايا، كيباتش حدايا كل نهار. البارح كان مريض، البارح كان مريض، قال لي واش نبات حداك؟ قلت ليه صافي. شديت انا الفيديو صورته لحتو. خويا بيت حدايا مخالف معايا، مشيت حدايا مخالفين. عرق ليا الكومونتيرات، البنات الصراحة ما قالوا والو، الدريات ما قالوا والو. عرق ليا دوك الدراري اللي انا بعدا ما كنقولش عليهم دراري، كنقول عليهم واحد الكلمة اخرى، هما اصلا عارفين راسهم يعني بلا ما نعس حدا خوها والساليتونا باقي، علاش سديتو الباب؟ علاش؟ اول حاجة اللي عقلهم مسخ، عقلهم ماسخ، يعني ماشي بهذا الفيديو انا غادي نقي ليه عقله. ثاني حاجة هذاك راه خويا الصغير. ثالث حاجة خصني نسكت. عرفتي علاش؟ حيت اللي عقلهم مسخ عقلهم ماسخ، بلا ما نبقى نشرح لبنادم، فهمتي؟ من الاحسن نسكت، فهمتوا؟ تحية للعقول الراقية سليمة. كيف ما كان بنادم نقي كاين بنادم مسخ، فهمتي؟ وصافي هادشي اللي كاين. بدلوا هاد الموضوع حيت ما بغيتش نبقى ندوي فيه بزاف، حيت الموضوع ما يستاهلش. نتسمى باغا عادويت بزاف اصلا ما كاينلاش. هادشي كامل اللي شرحتي ما قلتي حتى جملة مفيدة. انا الحاجة الوحيدة اللي بغيت نفهم، منين نيتكم صافية انت وخوك علاش تسد الباب بالساروت؟ هذا هو السؤال اللي محيرني، اللي جاوبتيني عليه نقول باز. ما يمكنش. منين نتوما في دار وحده وغير مع والديكم علاش غادي تسدي الباب ديال البيت بالساروت؟ اما بالنسبة للقضية ديال البنت تنعس حدا خوها وعادي، لا ما عاديش. شكون هذا اللي كذب عليك وقال لك هاد القضية هادي؟ وريه ليا والله تنفرش خو بالله. المهم ما علينا، عادي اخي نعس مع اختو في نفس البيت الا كانوا كل واحد وبلاصتو، ماشي نتوما شاركتو ناموسيه وحده ومغطين بكاشه وحده وتجي تقول لي عادي. سيري قراي شوية وبحثي غادي تلقاي هادشي كامل ماشي عادي. خوك كتافو قد البغل وفايت سن البلوغ وكتقول لي عادي، ما مركتيش. عادي الا كان في عمرو 3 سنين ولا 4 سنين، المهم ما يفوتش 6 سنين. الا فات 6 سنين عيب، ما خصكش تولي فيه ديك القضية ديال تنعسي حداك، هادشي الا كان صغيور. اما انت الدري عنده 19 عام ومنعسه حداك وزايده بتخرج العينين قلتي عادي، ايوا باز الله يعطيني وجهك نشبع فيه غير تصرفيق. المهم الحباب كان هذا هو الفيديو ديالنا اليوم، تقاشعوا في فيديو جديد، تهلاو.